مرحبا بالجميع. معكم كريم شنا. من خلال هذه الفيديوهات غادي نحاولوا ما امكن اننا نتعرفوا على اللوجيسيال ديال سياج سون اي 7 كونتابيليتي. من خلال هذه الفيديوهات غادي نحاولوا نتعرفوا اكثر على الكرياسيون دي فيشي كونطابل، لا كونفيغوراسيون ديال البروجيسيال، لاجو ديال لو بلان كونطابل ماروكان، لاجو ديال لي كود جورنو، لاجو ديال لي كود تاكس، لاجو ديال لي كونتير، لي زيكريتور و لي زامبريسيون. بطبيعه الحال هاد الامور كلشي ما غاديش نتعرضوا ليها في فيديو واحد، غنحاولوا نتعرضوا ليها في مجموعه من لي فيديو، ونتمنى انكم تتبعوا معنا مزيان هاد المراحل. اذا في المرحله الاولى بعد ما كنديروا البروغرام، بعد ما كنانستاليو البروغرام ديالنا، اول حاجه غادي نديروها هي غادي ندخلوا ليه ونحلوه. فاش غنحلوه غنديروا تو لي بروغرام، نقلبوا على سياج، نديرو سياج سون كونطابيليتي اي 7، ثم كنديرو سياج سون كونطابيليتي اي 7. ملي كنحلو لو لوجيسيال غتطلع لينا هاد الانترفاس فيها بطبيعه الحال مجموعه من لي بوطون، مجموعه من لي منيو، ولكن حاليا اللي كيهمنا اكثر حنا هو حدا غادي ندخلو للمنيو فيشي. غنديرو فيشي، غنكريو لو نوفو دوكيمون ديالنا لا كونطابيليتي اللي غادي نخدمو، ونعطيوه اسم مثلا نسميوه تيست. هاد لوبسيون غنخليوها فوي، يعني لي دوني اللي غادي نكريوهم دابا هنا ولا غادي نعرضوهم دابا في لا كرياسيون غادي تابليكو في الفيشي سوسيتي اللي غادي نشوفو من بعد. غنديرو سويفون، غيعطينا لي دوني ديال السوسيتي. هنا نديرو لاكتيفيتي، هنا عندنا في المثال نديرو فورماسيون. لادريس نديرو لادريس ديال لونتربريز ديالنا، كومبليمون، ثم الكود بوستال الى فيل. هنا لا ريجيون الى بيي، البي بيان سور سي لو ماروك. لو نيميرو سيرتي غادي نديرو فيه هو النيميرو ديال لي سير. الا كتلاحظوا راه كيهز هنا جوسكا 14 نيميرو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. سي لا ليميت 14 نمره. الناف نقدروا نديرو فيه النيميرو ديال الريجستر كوميرس، والنيميرو ديدونتيفيون غنديرو فيه ليدونتيفيون فيسكال. هنا عندنا بطبيعه الحال رقم الهاتف ندرجوه، ما عندناش رقم الهاتف نخليه خاوي. تيليكوبي غالبا ما بقاش خدامين بالفاكس، مي الا عندي الرقم ديال الفاكس يديروا في هذه الخانه هذه. من بعد كنديروا سويفون، غيعطينا هنا لا دات ديال ليكزيرسيس ديالنا، غادي يبدا من لو 1 2020 جوسكا لو 31 12 2020. هنا غادي نجيو لا لونغور دي كونط. هادو لي كونط جينيرو قال لك واش غتخليهم فاريابل ولا غتخليهم فيكس، دير لهم ان نومبر فيكس ديال لي كاركتير، او بيان يبقاو فاريابل. دو بريفيرونس تخليهم فاريابل هما لا سيكسيون اناليتيك، تخليهم بجوجهم فاريابل دو 3 كاركتير 13 كاركتير. خاصنا نعرفوا هنا الاخوان بانه في لي فيرسيون القدام كان واحد الاشكال ديال هاد لامبورطاسيون ديال لي كونط، انه كان كيفرض عليك ان سيرتان نومبر ديال لي شيفر، مي لي فيرسيون الجداد اللي جايين راه مابقاش فيهم هاد المشكل. كنديرو سويفون. هنا غنديرو العمله. لك كنلاحظ الاخوان هنا بانه راه ماشي غادي دير هنا ماد ولا دير هنا الدرهم، يعني هادو لي سامبول، مي العمله راه هي درهم ماروكان. كما كتشوفوا هنا راه كاين اورو، ماشي السامبول ديال الاورو، هادي راه الاورو كامله. كذلك مثال هنا خاصنا نديرو الدرهم ماروكان كامله. نديرو سويفون، نحددو لي نومبر ابري لا فيرغول. هنا ابري لا فيرغول حنا كاينين جوج، نخليوها في جوج. كاين اللي كيدير 3، كاين اللي غادي يبغي يدير 3 يقدر يدير فيها هنا دير 3.
كاين لا سيباراتور دو ديسيميل. لا سيباراتور دو ديسيميل حنا كنخدموا بلا فيرغول. كاين اللي كيخدم بلو بوين، كاين اللي كيخدم بالفراغ ما كيخلي والو. مي بالنسبه لينا حنا في المغرب كنخدموا بلا فيرغول. لا سيباراسيون ديميل بالنسبه لي بونك كتلقاو بعض المرات لي رولفي بونكير ديال لي بونك فيهم لا فيرغول، وكتلقاو بارفوا كاينين لي بوين. مي دو بريفيرونس باش ما تلقاوش المشكل من تحولوا الاكسل تخليوها في هذا في الفراغ. الكود ايزو ديال العمله المغربيه هو المات بطبيعه الحال، والسيكل هو دي اش الدرهم. كنديرو سويفون. هنا كيعطينا 3 اوبسيون. كاينه لوبسيون الاولى هي بالنسبه لامبورطاسيون ديال لي زيليمون ديال البلان كونطابل وديال لا كونطابيليتي اون جينيرال. سواء اننا غادي نديرو وي واخا هو دالها هو ريكوموند، يعني انه احسن حاجه ديرها هي ريكوموندي بالنسبه لو سيستيم. يعني لو فيشي سوغا بري على لومبلوا غادي يجيب لينا هو لي كونت جينيرو، يجيب لينا لي كود جورنال، لي تو دو تاكس، لي موديل، كلشي غادي يجيبوا لينا اوتوماتيك. او بيان نقدروا نديرو وي مي افيك اون سيليكسيون بارسيال دي دوني ريكوبيري. هنا غادي نحددوا اش بينا نجيبوا، واش لي بلون كونطابل بوحدهم ولا غادي نجيبوا لي موديل بوحدهم ولا لي جورنال، ولا نجيبوا حاجه ونخليو حاجه. ثم كاينه نو لو باراميتراج سوغا ديفيني مانيوالمون. بالنسبه لينا حنا غادي نختاروا هاد لا تروازيام اوبسيون. علاش؟ لا بروميير اوبسيون لا دوزيام اوبسيون غادي تجيب لينا لو بلون كونطابل فرونسي. حنا بينا نخدموا بلون كونطابل ماروكان، دونك غنديروا نو باش تعطينا واحد لو دوكيمون كي فيرج خاوي. كنديروا سويفون. كنديروا سويفون غادي يعطينا واحد ليكرون ديال كرياسيون دو فيش كونطابل. غادي نديروا فيه هنا باركورير، وغادي نسجلوا الدوكيمون ديالنا في البلاصه اللي اكسيسيبل. لان في المثال غادي نسجلو انا في لو بيرو. هنا كما كنشوفوا في التيب دو فيشي راه ام ا او. عقلوا على هاد الاكستنكسيون، راه هي ديال لي فيش ديال سياج كونطابيليتي اي 7. غادي ما كيقادو الفيش ديالها كيقادو ب ام ا او. ثم كنديروا اونجستري. اون فوا درنا اونجستري مابقى عندنا والو، غادي نديروا فيني. فاش درنا فيني هلقوا الفيشي ديالنا تكريا. دونك حنا غادي نسدو هاد الامور ما غاديش نخدموا عليهم دابا. غنسدو واش هاد الامور اللي بانوا، وغنسدو لو بروغرام ديالنا. علاش نسدوه؟ باش يبان لينا اش غادي يعطينا البروغرام من بعد. من كنسدو البروغرام ديالنا اش عطانا هنا لو فيشي اللي كرينا test.ma.e. غادي نوركو عليه باش نحلوه. كما كتلاحظوا كيعطينا واحد لوتوريزاسيون داكسي، كيعطينا واحد الادمينستراتور وكيعطينا واحد المود باس. حنا ما دخلنا حتى مود باس، دونك طالما ما دخلنا حتى مود باس غنديرو اوتوماتيكمون اوكي. سي بوسيبل بينا نديرو لي ان مود باس، بينا نبروتيجيو الطرافاي ديالنا ساهله. كنجيو هاد لي زوتوريزاسيون داكسي، اوتوريزاسيون داكسي، كنديرو جيستيون دي مود باس، كنديرو جيستيون دو مود باس غنخليو خاوي. نديرو نوفو مود باس، نديرو في المثال 1 2 3 4، ونجي نديرو عاوتاني 1 2 3 4، نديرو اوكي. اش غيطرا دابا من غنسد الفيشي ديالي فاش خدام. ملي كندير فيرمي ديت الفيشي، غادي نحاول دابا اوفغير. كندير اوفغير، كنمشي لو بيرو، غادي نمشي لو تيست، غادي ندير اوفغير. غنجي لهنا دابا عطاني هذا ديالي، غادي ندير اوكي. غادي يعطيني لو مود ديالي على مود باس ايتان كوريكت اوكي. اش خاصني ندير؟ خاصني نعاود ندخل المود باس ديالي باش يعطيني شنو هو المود باس اللي عندي. هو 1 2 3 4 اوكي. ها هو دخل البروغرام، دخل دابا. ما علينا، غادي ننتقلوا دابا للبارامتراج ديالو. اهم اشكال كيطيحوا فيه الاخوان اللي كيديروا هاد لي فيديو على السياج سون كونطابيليتي اي 7 هو في لا كونفيغوراسيون انيسيال. مجموعه من الاخوان كيتناساو مجموعه من الامور اللي كطرح من بعد اشكالات اللي غادي نحاولوا اننا نطرقوا لها ان شاء الله في هذا الفيديو. اول حاجه كندخلوا لي بارامتر دو سوسيتي. بارامتر سوسيتي كما قلنا غتعطينا ليدونتيفيكاسيون. ليدونتيفيكاسيون غادي تخولنا باننا نعمروا لي دوني ديال لا سوسيتي ديالنا، نعمروا لا فورما ديالها صاغل في المثال، والكابيتال سوسيال ديالها نديروه 100,000 درهم. ان كومونتير سيرنا، وهنا لي دوني ديالنا فيسكال، لو سي تي، ليدونتيفيون تي فيا، لو كود ناف، لو نيميرو دو دوسي سيرنا، ولي مايل ديال الشركه ديالنا. سي سون دي شوز كي سون امبورطون. لي مايل لو سيت انترنيت الا كانوا، الا ما كانوش راه سي با لا بين. غادي ضروري يكونوا، خصوصا بانه دابا
لي كونسين ديال القانون الماليه اللي جاو جداد في 2020 وفي 2019 ديجا راه كيفرضوا ان كل شركه خاص يكون عندها ان ايميل فاليدي باش تبقى تواصل فيه مع الاداره. ما علينا، من كنديروا هنا غادي نديروا الايميل، غندوزو لي كونتاكت. هنا يساجي ديال لي كونتاكت ديال لونتربريز، واش عندها دي كونتاكت. سي اون غادي نزيدو هنا في المثال فوالا لو نون لو برينون، غادي نزيدو لو سيرفيس سي اون لو سيرفيس ديالو. مي هاد الامور باقي ما عمرناهم، دونك هداكشي علاش ما كيطلعوش. غنخليو من بعد الا عندنا لي كورديني ديالو راه غادي ندخلوهم. لو بي كيما شفتوا راه خرج لينا خاوي، لا ريجيون خرجت خاويه، كلشي خرج لينا هنا خاوي لان باقي ما عندنا دي دوني كي سون فيكس. غنديرو اوكي، راه لو نون غادي يطلع هنا. هنا نجيو لو موني الى فورم، قلنا لا موني ديالنا هي لو درهم ماروكان، يونيتي قلنا هي الدرهم، ولا سوز يونيتي هي السنتيم ديفيزي كافيالونس نون با. لو مونطون بالافضل نخليو دو زيرو مورا لا فيرغول، مي لا كونتيتي يستحسن انها تكون 3 زيرو فيرغول ديغيغ لا فيرغول. هنا بالنسبه للناس اللي كيخدموا بلي نورم كونطابيليتي انترناسيونال خاصهم يكونشيو هاد لاكاز باش يبقاو يطلعوا لهم هاد لي فونكسيوناليتي ديال لي فيريس. مي حنا في الوقت الحالي ما غاديش نخدموا بها، غنخدموا سولون لي نورم ماروكان صافي. دونك غادي نخليوها ما غاديش نكونشيوها. غنجيو لي فيشي لي فيشي لي كاينه واحد البارامتر بي سي ار اللي مرتبط اون غولاسيون مع لامبريسيون دي بيلون، وما هذا راه خاوي. ثم عندنا الفيش اللي غادي يمشي ليكسبير. ثم عندنا الفيش كوميرسيال اللي هو مرتبط بجيستيون كوميرسيال. لو كان اننا عندنا السياج سون كوميرسيال وديجا كرينا فيه نفس لو دوكيمون، راه غادي يبان لنا ليتينيغير ديالو هنا. كذلك مثال بالنسبه للموبيليزاسيون ولا فيش تريزوري ولا فيش زيتا كونطابل فيسكو. دونك غنخليهم خاويين. غنجيو لي بريفيرونس حتى هما قال لك لي تيا باش بيتيهم ميثود باش بيتيهم يطلع لا سيليكسيون واش بيتيها تكون بلو نيميرو بيان بلي بيرجي، غنخليوها حنا في لي نيميرو. هنا كاينين لا ميزون سوماي دي سيرتان ارتيكل سوا في البلان كونطابل سوا في مجموعه من لي بلونتيير. نقدروا انتردو ان اي حاجه كانت في السوماي يعني ما بقاتش خدامه ان نبقاو نخدموا بها، نقدروا نديروها الى كونشين هنا. بور لو مومون ما غاديش كونشي والو لان باقي ما عندنا شي حاجه لا في الغيال لا في السوماي. غنديروا اوكي. ليكزيرسيس كما شفنا راه هو هذا، راه حددناه في 2020. ليكزيرسيس ديال 2020 غيبدا من لو 1 20 حتى لو 31 2020. كاين لي رابور انوفو، هنا باقي ما عندنا هنا رابور انوفو، باقي ما عندنا حتى لي كود جورنو، ما عندنا والو. دونك غنخليوه خاوي، نديرو اوكي. ثم غادي نجيو اهم حاجه اللي كيغفلوا عليها الاخوان هي هاد الكونت جينيرو. هاد لي كونت جينيرو فيهم قلنا لا لونغور راه شفناها ديجا. تريتمون سولون لا ناتور دي كرياسيون دي كونت جينيرال سولون لا ناتور دو كونت ou bien le compte le plus proche. حنا غادي نخليوها selon la nature de compte. هنا ناتير دو كونت، لا ناتير دو كونت هنا بالنسبه للسياج راه سون ديجا ديفيني. دابا داكشي علاش كتلاحظوا ملي كتدخلوا واحد الكونت ديال 34 21 كيقول لكم سو كونت ني با دو ناتير كليون. علاش؟ بالنسبه للسياج هو لي ناتير كليون راه هما 411 413 416 41 91. هادو هما بالنسبه ليه هو الكونت دو ناتير كليون. طالما حنا ما حددناش ليه بانه هذا 34 21 حتى هو ناتير كليون غادي يعتبروه هو لا. دونك ملي كتجي كتدخل فيه انت اوبيراسيون كيقول لك نو راه ني با دو ناتير كليون. دونك اش كنديرو حنا غادي نجيو نسيبريميو هادو، سيبريميو فوالا، نسيبريميوهم كاملين فوالا. الا لاحظتوا هنا راه بالنسبه لهم هما في لي كونط كليون ايزون اوبليجي لا سيزي دو كونط لو كونط كليون تريي ويزون اوبليجي لا سيزي دو لا دات ديشيونس. اش غادي نجيو لي دابا من هنا واحد شويه نديرو سيبريمي. احنا هذا خوينا كليون ونجيو للستوك لان فيه 3 اللي داخل فيه حنا الكليون ديالنا غادي نخويو سيبريمي. ونجيو للفورنيسور دونك خاصنا نخويهم كاملين، خاصنا نخويو كاملين هاد لي كونط سيبريمي. هذا الكونط ديال لي بيرسونيل حتى هو لا بنك لا كايس l'amortissement l'approvisionnement. هادو هما من بين اهم نقط الاختلاف بين البلان كونطابل الماروكان والبلان كونطابل الفرنسي. كاين في
قضيه ديال النيميروطاسيون. مي لي كاتيجوري ديال لا ناتير دو كونطرا تقريبا راه كتبقى هي راه ما غاديش تبدل. بحال هذا دابا لي شارج غنخليوه لان هما كلهم لو كونت 6 راه سو لي كونت دي شارج، و 7 راه هو اصلا ديال الكونت ديال البرودوي. ديال لي ريزولتا راه هو 8 مي غادي نبدلوه باش يتقاد. لي موبيليزاسيون هو الجوج غادي نقادو حتى هو. لي كابيتو غنقادوهم. لي تيتر هكذا دابا غادي يكونوا خوينا هاد الامور. ممكن اننا نخليهم خاويين ونمشيو نامبورتيو البلون كونطابل ديالنا ومن بعد نخدموا فيه ونزيدوا لنا تير دو كونت. مي دو بريفيرونس نقدروا نعمروهم. كيفاش غادي نعمروهم؟ غادي نحددوا دابا حنا عندنا فوالا ديجا انا بريباريت واحد الدوكيمون في البلون كونطابل قديتو راسي. فوالا لا ناتور دي كونت، هذا ناتور دي كونت اللي كاينه هنا دابا. عندنا لي كونت كابيتو. لي كونت كابيتو بداو من 111 حتى ل 111 9. كنجيو هذا ديالنا نديرو ليه ناتور دو كونت. هنا قلنا كابيتو غنجيو لهنا نديرو 111. قلنا 111 حتى ل 111 9. 111 9 وكنكملو بلي زيت. وهنا كنجيو كنديرو ليه بانه هذا دوا رابورتي لو سولد دو كونت ونديرو انجستري. ثم كاين ان اوتر كونت ديال لي كابيتو هو 113. هو 130 13 13 0 حتى 13 19 حتى 113 واحد زيد زيت حتى هو كنديرو ليه رابورتي نو سولد دو كونت انجستري. بالنسبه لينا دابا راه ديفينينا دابا لي كونت ديال الكابيتو. نعاودو نفس الشيء مع لو كليون. لو كابيتو دوزناهم نديرو لهم كوشيهم كون كورا دازو. نجيو لو كونت كليون. لو كونت كليون فينا هما لو كونت كليون هما 342 و 442. غنجيو لهنا نديرو كليون نديرو 342 حتى ل 342 حتى ل 342 8. نديرو لي زيت وهنا نديرو rapporter les écritures non lettrées ونديرو en même temps autoriser le lettrage automatique enregistré. وكاين 442 8. la même chose نديرو rapporter les écritures non lettrées ونديرو autoriser le lettrage enregistré. لو كونت فورنيسور عندنا حنا دو كونت فورنيسور. عندنا 341 حتى 341 8. هاد الزيادات اش كنقصدو به بان اي رقم جاي مورا 8 000 ولا 0001 ولا 0 راه سون توجور دو ناتور دو فورنيسور. هادشي راه غادي نشوفوه من بعد ان شاء الله فين غادي ينفعنا. رابورتي هنا لي زيكريتور نو ريتري ونديرو اوتوريزي دو ليتراج نديرو اوكي. ثم 441 حتى 441 8 زيت. هادو كيتسموا لي كونتيير. rapporter autoriser le lettrage enregistré. لي صالاري اللي هما البيرسونيل كاين عندنا 343 حتى 343 حتى 343 8. 343 حتى 343 8 نديرو rapporter les écritures non lettrées دائما enregistré. ثم 443 حتى 443 8 دائما. ثم نديرو نو ليتري اوتوريزي لو ليتراج انجستري. بالنسبه لا بنك عندنا دو برونش في لا بنك اللي عندنا في البلون كونطابل ديالنا.
هنا قلنا حيدنا دابا لي فورنيسور، حيدنا لي كليون، حيدنا لو بيرسونيل. لا بونك 514 وكاينه 554 ديبيتور و كريديتور. 514 حتى 514 8 اونجستري، ثم 554 حتى 554 8. rapporter le solde de compte enregistré. هنا ما درناش رابورتي، خاصنا نديرو اونجستري باش غنعاودوها. ثم عندنا لا كيس هي في لا فورشيت ديالها 516 حتى 516 5. نديرو ليها 516 حتى 516 5 زائد توجور rapporter le solde du compte enregistré. هنا عندنا لي زامورتيسمون لي زابروفيزيونمون، حتى هما غادي يدخلوا لي كونط ديالهم سبيسيفيك، هما اللي كتر شويه. هادو قلنا حيدناهم لا كيس، وهادو كاينه دابا كاينه 135 حتى 135 8. كاينه 135 حتى 135 8 زيد. ديما c'est un compte bilan, donc on doit rapporter le solde. نديرو enregistrer. ثم كاين 15 حتى 15 58 15 حتى 15 58 زيد enregistrer. ثم كاين 28 حتى 29 58 28 حتى 29 58 زيد rapporter enregistrer. ثم كاين 28 29 58 39 حتى 39 50 39 حتى 39 50 rapporter le solde du compte enregistrer. ثم كاين دي كونط دابا كملنا هنا ديال كنا ديال لا كلاس 1، هادي ديال لا كلاس 2 لا كلاس 3. هنا لا كلاس 4 45 لا بروفيزيون امورتيسمون لا كلاس 4 45 45 08 45 45 08. نديرو rapporter le solde du compte enregistré. ثم كاين 59 حتى 59 999 59 حتى 59 9. نكملو بلي زيت نديرو حتى هو رابورتي اونجستري. مزيان. بالنسبه دابا لي زامورتيسمون كملناهم. دابا لو ريزولتا بيلون الريزولتا حيت كاين دو ريزولتا، كاين ريزولتا دو جيستيون وكاين ريزولتا بيلون. هادو نعلموهم كم راه حيدناهم. عندنا لو ريزولتا من 11 8 حتى 11 99. دونك rapporter déjà rapporter le solde enregistré. ثم كاين عندنا لي شارج قلنا هما لا كلاس 6 راه هنا ne pas générer en rapport au niveau لا هما لي برودوي. ثم كاين لو ريزولتا دو جيستيون هو لا كلاس 8. نحيدو هذا هو لا كلاس 6 و 7 راه حيدناهم لي شارج و لي برودوي. كاين الريزولتا من 8 حتى 89 99. غنديرو هنا 8 8 حتى 93 زيد نباجينا enregistré. ثم عندنا لي موبيليزاسيون هي لا كلاس 2. غنديرو هنا من 2 حتى 24 88 من 2 حتى 24 88 زيد بورتي enregistré. لي كابيتو راه دوزناهم. لو ستوك هو لا كلاس
3 هذا دوزناه، موبيليزاسيون دوزناهم، ثم لو ستوك 31 حتى ل 31 58 31 58 enregistré. les titres عندنا في دو فوا عندنا في لاكلاس 2 في لاكلاس 3 من 25 حتى 25 88 ومن 35 حتى 35 08 قلنا 25 88 enregistré و 35 حتى 35 08 enregistré. هكذا كنكونو كملنا لا كونفيغوراسيون ديال لا ناتور دو كونت. لا جيستيون دي زيكار مازال ما درناش لي كود جورنو باش نديرو لي زيكار اون كا دو بيرت او اون كا دو غين لي كا ماكسيموم شحال نقدروا نديروه في الموديل دو سيزي ديالو. هادو الامور اخرى غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. او مو لي كا دو شونج لي زانفورماسيون ليبر غادي نخلوها سون لي زانفورماسيون ليبر غادي نخلوهم ليبر، تقدروا تزيدوا فيهم لي دوني اللي بغيتو ولا اي معلومه بغيتو تزيدوها، مي بور لو مون حنا غادي نخلوها خاويه. هكا غادي يكونوا لي بارامتر ديال لي كونت جينيرو غنكونوا ساليناهم. نجيو لي كونت تيغ. لي كونت تيغ هنا لي زيشيونس ماكسيموم شحال تقدر تكون عندكم لي زيشيونس ماكسيموم بالنسبه للكليون ديالكم. هنا نورمالمون راه 80 جور راه تري سيفيزون، مي بعض المرات راه كتوصل حتى 120 جور. افو دو ديسيدي حنا نخليوها في 90. كاين لا كوديفيكاسيون لي كليون يفضل انهم يكونوش مانيور، يكونوا اوتوماتيك. لا لونغور تحددوها في اللي بغيتو، انا غنحددها في 8 ديال لي كاركتير افيك ان راسين ديال سي كون كليون. و فورنيسور حتى هي نديرها اوتوماتيك، نديرها حتى هي 8 وندير اف. و الصلاغي ديالنا حتى هما نديرو اوتوماتيك، نديرو حتى هما 8 ونديرو اس. لي زوطر غادي نخليها مانيوال على حساب داكشي باش نخدم. لي مود دو ريغلومون، لي مود ريغلومون اللي عندنا هنا، عندنا سوا ان ريغلومون اون اسبيس كود نديرو اس بي هو الكود ديالو انترناسيونال ديفينيد، هذا لي كود انترناسيونال. نديرو ديس هنا اونجستري. ثم كاين عندي لو شيك، هادو لي موداليتي اللي كنقبل اننا نتخلص بهم. هنا شيك و 20 enregistré. ثم كاين عندي هنا لو فيرمون 30 فيغ enregistré. وبان نقدر نتخلص بالبيا اوردر ولا لا اس ار ولا كارت بونكير، ما نقدر ندير انا دابا لا ليطغ دو شونج. ندير هنا اس ان ليطغ دو شونج نورماليزي انجستري. دابا انا ديفينيت لي الموداليتي دو ريغلومون اللي كان قبل. ديما كنقولوا لي جيستيون ديال لي زيكار لي كارت دو ريغلومون لي كارت دو شونج باقي ما عندنا لي كود جورنو. وهنا لي كود دو ريسك ا ليفري انا ندير فيغ، ندير واحد المونطون ديال ديباسمون دو 0 درهم ا 100000. يعني الى الكليون الى وصل هاد المونطون راه الي دون لا زون فيغ ممكن ليفري انجستري. ثم كاين لا زون اسيرفيي اورانج، تقدروا تسموا نتوما اسيرفيي ا ريسك ولا تسميوها اللي بغيتو. هنا غادي تبدا لي انا من 100001 حتى 200000 في المثال enregistré. ثم كاينه ابلوكي اون فوا الكليون عندي غادي يكون في لا جون روج، راه ميمكنش باقي نليفري، غادي ندير انطلاقه من 200001 جوسكا 300000 المهم ما علينا. هذا في البلوكاج وندير لها انجستري. دونك جي 3 لي كود دو ريسك غنشوفوهم من بعد ان شاء الله فاش يخدموا.
لي شون ستاتيستيك الا غادي نزيدو دي شون ستاتيستيك نقدروا نزيدوهم هنا، مي حاليا ما غاديش نخدموا بهم لا هما ولي زانفورماسيون اللي بغا نخليوها. غنجيو لي كونط كوليكتيف. عندنا الكونط كليون. بالنسبه للكونط كليون كما قلنا كما كتشوفوا راه شاف لينا هو لو كونط كليون مشى لينا الغابيل ديالو اللي عندهم هما في لا كونطابيليتي فرونسيز هو 411 وداروا لك دوفيس. حنا غادي نحيدو غادي نديرو لا غاسين 342. هذا هو الكونط كليون. هذه غاديكال يعني انه اي كونط بدا ب 342 راه سيت ان كونط كليون. نديرو ليه اونغيستري ونزيدو 442 حتى هو كليون. نزيدو كليون 442 كليون كريدي. نزيدو 442 كوم غاسين غاديكال اونغيستري. ثم نجيو لي فورنيسور. فورنيسور بالنسبه ليه هو 401. بالنسبه لينا حنا هو 44 واحد هو الغاديكال ديالو. هو لو فورنيسور هو غادي يكون ديفيني كوم كونط برينسيبال. عندنا 341 حتى هو كيكون ديال الكونط كليون راديكال ديال فورنيسور اف او ديبيتور. فورنيسور ديبيتور 341 راديكال ديالو نديرو انجستري. ثم عندنا لي صلاغي. الصلاغي ديالنا كما قلنا هذيك الساعه كما شفنا راه كيبداو بالكونط 343 و 443. نديرو كونط هنا الراديكال سالاري نبدلوه من هذا ل 443. هذا هو الكونط برينسيبال ديال لي سالاريي. نديرو ليه انجستري ونجيو 343 نديرو سالاري ديبيتور. ديبيتور 343 انجستري اوضغ خاوي خليوه خاوي. هنا دابا تقريبا غنكونوا كملنا واحد لابارتي كبيره ديال الكونفيغوراسيون والبارامتراج ديال لابليكاسيون ديالنا. نديرو اوكي. لا سيكسيون اناليتيك الا عندنا دي دوني غادي نزيدوهم فيها لي بلون لا بلون داناليتيك ولا لي بلون داناليز. هذا حتى نوتر نيفو اللي غادي نوصل ان شاء الله من بعد. هنا لي تيفيا لا تيفيا الا تاكس. بالنسبه لينا هنا اللي كتلاحظوا هنا كاين دي دوني كيون غولاسيون مع التيفيا مع لا تيلي ديكلاراسيون التيفيا. هنا هما راه عاطينك هنا لا كونطابيليتي ديالهم الكود جورنال ديال التيفيا. عاطيك لي زانفورماسيون فيسكال المرتبطه بالريجيم هنا واش غير نورمال ولا مينيموم ريال ولا ريال سامبليفيي ولا ريال سامبليفيي اغريكولتور. هادو في الغالبيه ديالهم مرتبطين بلا فيسكاليتي فرونسيز. هنا لو ستوندر ديال لي زامبو اللي كيتخلص فيه لي زامبو. هنا ليدونتيفيكاسيون ديال لوجيا ديالهم. كاين هنا لي ديوت تيفيا انتربريز تيست ايميتور. هنا ستن الكترونيك ليتر اللي تقدر تصيفطها مباشره من خلال هاد لابليكاسيون انك تخلص تيفيا. وهنا لي بارامتراج ممكن هادشي كامل يتمسح على هذا البارامتراج ديال لا ديكلاراسيون كيفاش غادي تامبريما ديال التيفيا. بالنسبه لهم هما راه كاين عندنا دي طو ديال 5% 10%. حنا هادشي ما عندنا ما نديرو به بهذا الشكل. غادي نحيدوه من بعد ان شاء الله غادي نمسحوه باش نديرو فيه ديالنا حنا ديال لي بارامتراج ديالنا يتامبريمي لينا بالبارامتراج ديالنا. هذا لي زانيكس دائما كما قلنا هنا لي زانيكس ديال لا ديكلاراسيون ديال لا تيفيا. لي كونتاكت راه كما قلنا راه شفنا دابا ديك الساعه ان الكونتاكت ما كانش عندنا لو سيرفيس ديالو. هنا نقدروا نزيدو لي سيرفيس نديرو هنا ديريكسيون enregistrer commercial achat اكسيتيرا. زيدو فيها كاع لي سيرفيس اللي كاينين عندكم. وهنا لي تيب. هنا كاين انترلوكيتور كاين شاف كاين ديريكتور انجستري كاين شنو نقولوا كوميرسيال. المهم كاع نديرو لي تيب اللي نقدروا نديروهم انهم نتعاملوا معاهم في الشركات. ديروا اوكي. هادشي دابا لهاد لي كونتاكت راه الا مشينا عاوتاني هنا ليدونتيفيكاسيون في المثال ومشينا للكونتاكت مشينا دابا لهذا اللي كنا كرينا كنديروا له اوفغير.
غيعطينا دابا. شوف دابا راه السيرفيس ولا عامر، هذيك الساعه كان خاوي، راه ولا دابا عامر. لا ديريكسيون كوميرسيال كونطابل اشا. هنا دابا لا فونكسيون راه هنا لو تيب دو كونتاكت، اسكو سي ان ديريكتور، سي ان شيف، سي ان ديريكتور، سي ان كوميرسيال، راه تعطاتنا هنا دابا، راه نقدروا نعمروها. فوالا هذا على جنب. ثم كان عندنا هنا الانترناسيونال. في الانترناسيونال حددنا الدوفيز ديالنا في الدرهم ماروكان. ماد راه عطانا الكود ايزو ديالها اللي هو 504. لو كود دو شونج الا كان عندنا لو كود دو بيريود، لا كود كولتور الا كان عندنا في الشونج. لا نقدروا نخليو نجيو هنا البيي، غادي نزيدو اجوتي، نديرو ماروك باش تبقى طلع لينا اوتوماتيكمون ماروك. الكود بي هو مار كود اي دي ام ا ام ا. il n'est pas membre ديال l'espace سيبيا بيان سور. نديرو اوكي. فوالا نقدروا نزيدو لي بيي اللي كنتعاملوا معاهم ولا اللي عندنا فيهم لا كونطابيليتي اون غولاسيون. نديرو لا موريتاني، لا فرنسا، لا الجيري، ولا اي دوله اخرى كنتعاملوا معاها. نقدروا نزيدوها هنا باش تبقى طلع عندنا اوتوماتيكمون، طلع عندنا لو ديفيز ديالها، طلع عندنا لي طو شونس ديالها اللي غادي نبقاو ندخلو. اوكي. هنا غنجيو لا بنك. بالنسبه لا بنك، هنا لي زوبيراسيون بونكير جينيراليز ديزيكريتور كونطابل دو سي زوبيراسيون بونكير لا ديسيزيون. غادي نخليو هاد الامور هنا خاويه هكا. غنجيو لا ستركتور. بالنسبه لا ستركتور، من غنبغيو ندخلو الكونت بونكير غادي يعطينا واحد الاشكال ديال فيريفيكاسيون د لاكلي. دونك اش كنجيو حنا هنا لاكلي كنديرو اوكين من الاول باش تبقى لينا لا ستركتور ديالنا. حنا ندخلو الكونت ديالنا كما بغينا. نقدروا نبدلو هنا هادو لي بارامتراج غادي تعطينا على حساب لي كونت حنا اللي خدامين بهم في المغرب. لو كود ديال لا بنك شحال فيه، لو كود كيشي شحال من نمره فيه، لو نيميرو لو كونت اي لا كلي. هنا لي كود انتر بونكير باش خدامين في فرنسا دائما نقدروا نحيدوهم ونديروا لي كود باش خدامين حنا، ونقدروا نستعملوا هاد الكود اللي نعتمدوا عليهم. كاين كلهم سون دي كود لا في بي، وكاين هادي لا كود لي كود ديال لاسوسياسيون فرونسي دي بنك. هاد لي كود باش خدامين، واش تا بريفمون ستا انولاسيون سي هذا. وكاينين لي موتيف دغوجي، لي موتيف دغوشي، الموتيف دغوجي نقدروا نخليو هاد لي موتيف اللي كاينين، نقدروا نديروا دي موتيف ديالنا حنا من غيرهم، نقدروا نزيدوا دي موتيف ونحلوا وحدين اخرين. بالنسبه هنا لي ديسيزيون لا تيتوايير ولا لون دوسي ريغوليير وما الى ذلك. خليو لا بنك. المهم اهم حاجه كنا قلنا هي في لا بنك هي اننا في لا ستركتور نحيدوا هذا الكونترول دو كلي ونديروا فيه اوكين. ثم نجيو كونفيغوراسيون دو تريتمون. عندنا هنا لا كونطابيليزاسيون. هنا لي جينيرال charge et produit à régulariser. Par cette fonctionnalité, il sera possible de renseigner une période pour la charge et les périodes et les produits. Ces informations permettront de calculer les charges et les produits constatés d'avance, ainsi que les charges et les produits non encore facturés. الإخوان اللي غادي يخدموا بها يعني أنه في la constatation d'avance ولا la régularisation نقدروا نديرو جيغي لي شارج اي برودوي ا ريغولاريزي. نقدروا نخلوها كما هي خاويه. ونمشيو هنا les règles de saisie. Protéger la zone numéro de pièce, appliquer une numérisation continue pour les fichiers, autoriser suppression des écritures. إلا حيدنا هادي راه اون فوا دخلنا ان écriture راه ما يقدر حتى شي واحد باقي يحيدها. إلا ما كاينش هاد لوتوريزاسيون راه ما حتى واحد ما غاديش يقدر يشونجيها. autorisation la création de compte général au tiers en saisie. يعني انه اون فوا كان حنا كنكونوا في لا سيزي دي زوبيراسيون ديال لي زيكريتور ممكن اننا نديرو نكريو واحد الكونت جديد. الا حيدنا هاد لوبسيون راه ما يمكنش نخدموا بشي كونت او سوف الا دخلناه في لا ستركتور ديالو اللي غادي نشوفو من بعد. ليكيليبر دو ديفيز درنا بات كونترول. لوبسيون دو سيزي كاينه ديبلاسمون بار تابيلاسيون ولا بار اونطري، واش تخدم بالبوطون اونطري ولا بالبوطون تابيلاسيون اللي هو فيه هذوك هو داك البوطون اللي فيه جوج اسهم كل واحد صاد الجهه. وهنا كاين ريغولاريزاسيون لي كود جورنال دو ريغولاريزاسيون كما قلنا راه باقي ما شفناهم. هنا اكستورني انيلاسيون انفيرسي لو سونس ديكريتور بور لي اكستورني لي انيلاسيون بوسيبل ديتيرميني لو سونس ديكريتور جينيرال. هنا راه لو سونس يوتيليزي مونطون نيجاتيف ou bien انفيرسي لو سونس ديال لي زيكريتور. هنا نخليو في لانفيرسمون دو سونس. لو ليبين نخليوه خاوي. لا جيستون دو بون ابيي نخليوه خاوي بور لو مومون. هنا لي زوبسيون دامبريسيون. هنا لو غرون ليفر انت غادي تامبريمي واش غادي تامبريمي فيه. هنا لو بيلون. هادو الا كتشوفوا هنا هاد الامور
فهذو هما الامور اللي غادي تامبريمو لينا في البيلون. وهنا كيكون واحد الاشكال عند الاصدقاء ديال لامبريسيون. غنشوفو كيفاش غادي نكونفيغوريو هاد البيلون هذا باش يعطينا لو موديل ماروكان، ما يبقاش يعطينا لو موديل فرونسيز اللي كيعطينا دابا. حيت من هنا ملي كنجيو للطا وكنديرو في المثال بيلون اي كونت دو ريزولتا، راه كيعطينا واحد لو موديل اللي هو هذا اللي هو الموديل فرونسي. والموديل الفرنسي حنا ما خدامش لينا، لان فوالا غنشوفو دابا امبريسيون ابيرسيو افون امبريسيون. فوالا فيه كابيتال سوسكري، فيها موبيليزاسيون كوربوريل، وفيه البيلون اكتيف كيداير بواحد الشكل اللي ماشي حنا اللي ما كنخدموش به، وكيعطينا كما كنقول كيعطينا دي بروبليم في لامبريسيون. دونك غادي نشوفو كيفاش نكونفيغوريو ابارتير من هاد لا فينيتر باش نخدمو فيه على خاطرنا ونامبريميو ديريكتومون بلا ما نضطروا اننا نحولوه للاكسل. كذلك مثال بالنسبه لو كونتي ريزولتا او بيان سي بي سي، سولد انترميديير، لي رابور داكتيفيتي، لي بيلون دو رابورتينغ، لي كونت ريزولتا دو رابورتينغ، لي سولد انترميديير رابورتينغ. هاد الامور كلهم غتحدد لينا لي فالور ديال لامبريسيون اللي غادي نقدروا نشوفوها من بعد. لي شونج دي دوني بيان سور مع الكونطابل ديالك وبيان مع لادمينستراسيون. مي حنا بيسكو في المغرب حنا باقي ما عندناش نقدروا نخدموا بها، كنخدموا ديريكتومون كنصيفطوا لو لين ولا كنصيفطوا لابليكاسيون كنتيشارجيو ونصيفطوها ليه في الايميل. دونك اون غا با بوزوان دي شونج دو دوني. وهنا لي رابيل دو ريكوفرمون، لي رابيل لي بيريود دو رابيل كورسبوندون كومونتير كي سون بريمي. هنا كاين عندنا فري اي بينالتي دو روتار، واش غادي نابليكي واحد البينالتي دو روتار او بيان ما عندنا ما نابليكيو. غالبا الشركات ديالنا ما كنابليكيوش الروتار، دونك سي با لا بين اننا ندابزو نديرو هنا واحد الطو ديال 1% ولا 2% ولا 0.5%. مي راه سي فيزابل، تقدروا تزيدو هنا دو سي ريكوفرمون لي موديل. هذا الموديل ديال لي دوسي ريكوفرمون نقدروا نشارجيو نقلبوا على الموديل ديالنا هنا اللي كاينين ديجا بري انستالي. هذا واحد البلاصه اخرى راه مجموعه من الاخوان ما عارفينهاش. utilisateur public, document public, siège et comptabilité, document standard. هنا كاين موديل بيرسوناليزي، ريغلومون رابيل، ليزر بيل، ليزر شيك، ليزر تريت. المهم لو دوكيمون اللي بينا نديروه هنا نقدروا نديروه دوفيس، او بيان نقدروا نخليو كل مره ناخذوا ان دوكيمون بارمي لا دو دوكيمون صيفطوه للكليون ديالنا كوم رابيل. ثم كاينه لا كونطابيليزاسيون، لي كود جورنال دو كونطابيليزاسيون، كاين لي موتيف دو ليتيج، وكاين لي ريزوليسيون باش يكون شي راه تقدر تعمروه انطلاقا من طريقه العمل الشركه ديالكم. ثم كاين الكولوناج. الكولوناج هنا كيقول لنا اش بغيتو تبقاو تشوفوا. ملي كتكون دابا في الجورنال داشا كيقول لك واش النيميرو دين يبينها اوبليغاتوارمون ولا سي ديسپونيبل ولا ماسكي. بالنسبه لي هنا راه لي ماسكي، لو جور est obligatoire, la date de saisie elle est masquée, numéro de la pièce obligatoire, numéro de facture obligatoire. نقدروا نديروا النيميرو د فاكتور الا ما بغيناش نديروها نقدروا نديروها ماسكي، غادي تبقى تطلع لينا في الجورنال داشا. مي دو بريفيرونس سيت نشاط نقدروا نديرو فيها تبان. هادو كلهم كنحددوه هنا. داكشي اللي بينا يبان لينا في لي ديالنا في لي جورنال دو سيزي ديالنا باش كيسهل علينا المأموريه. راه اي حاجه كانت في اوبليغاتوار راه بزاف خاصها تبان، كانت في ماسكه راه ما غاديش تبان، ما يقدرش انك تخدم بها. دونك انطلاقا من هنا غادي نحددوا الامور اللي بينا نخدموا بهم. اوكي. ثم لي ليبيل هنا سي اون يوتيليز دي زوتر لونغ، مي حاليا حنا غادي نخدموا بلا لونغ فرونسي صافي، دونك ما نحتاجو والو. بهذا غادي نكونوا جبنا الدور على البارامتر ديال السوسيتي وقدينا ليها بليزوما قدينا البارامتراج ديالها. اذا نكونوا بهذا كنكونوا انتهينا من هاد الحصه الاولى في هذا الفيديو. ان شاء الله في الفيديو القادم غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا لامبورطاسيون اي لانستالاسيون ديال البلان كونطابل ماروكان. شكرا.